السلام عليكم اصدقائي. هلا هي اللعبة تبع البوالين، نحن ما في عندنا بوالين فرح نعمل بهي. بدي اسالكم على اسماء الحيوان والانسان والجماد والفواكه. تعرفوها هي اللعبة؟ بقول اول حرف تقولوا لي شو الاسم. معكم فقط 5 ثواني، تمام؟ اللي ما بيعرف بياكلها. يلا نبلش من عند جاد. اسم بحرف الميم. ميمو. هذا دلع. اسم بحرف السين. سحر. اسم بحرف الميم. محمد. اسم بحرف التاء. تيسر. تيسير. تيسر، شو هي تيسر؟ تيسير. فاكهة بحرف الباء. بطيخ. فاكهة بحرف الميم. ميم. هلا اكلتها. موز. اكلتها موز. فاكهة بحرف العين. عنب. برافو. هي مديحة يعني ما. فاكهة بحرف السين. 1 2 3 4 5. ما بتعرف؟ شو؟ جماد بحرف اللام. فاكهة. لوحة. جماد بحرف العين. عصاية. جماد بحرف القاف. قنينة، قنينة، قنينة. جماد بحرف الصاد. صاروخ. بيصير بس بإمكانك تقول صوت. حطيتها جنبك. جماد بحرف الباء. براد. برافو. جماد بحرف الباء. براد. لا غيره. جماد بحرف الباء على السريع. موجود هون بالغرفة. 1 2 3 4. برداي، برداي، برداي. بلور. اي. جماد بحرف الباء غير البلور. شو؟ باب. جماد بحرف الباء باب يا استاذ براء. جماد بحرف اللام. لمامة. برافو، كنت تقول لمبة. يلا فاكهة بحرف الجيم. جانوري. منيحة أنا تأخرت. فاكهة بحرف الجيم. 1 2 3 4 5. كبس. بس. جوانا جوانا. فاكهة بحرف الميم غير الموز قلناها. 1 2 3 4. مانجا. غششوك. فاكهة بحرف الكاف. أبوك بيجيب لك منها كثير. صغيرة مدعبلة ولونها أحمر. على السريع. هبي. 1. كاز. ما بيصير. غششوك غششوك. بلد باسم اللام. ليبيا. غششك. بلد بحرف الميم. بريطانيا. مو بريطانيا. موريتانيا. بريطانيا. بلد بحرف اللام. لبنان. لبنان. انا بقول له بس ما فاهم، بقول له لبنان. بلد ما بتعرفوا مدن سوريا؟ هيك. يلا. بلد بحرف الحاء. اوعك ما تعرفها. انت وين؟ حلب حلب. بيصير والحيدرية بتصير، التنتين بتصير. حيدرية كمان؟ تاخذ نظر؟ شوف هلا اللي بده يخسر بدي طالعه ليصفي الاخير بيربح، تمام؟ اسم بحرف الضاد. ضرغام طلع. قربوا ركزوا ها. اسم بحرف الصاد. صاروخ. لا اسم بني ادم، بني ادم. يلا اسم بحرف الصاد. 1 فكر، 2. ما عرفت. صالح صلاح. صالح صلاح صبحي صبوحة. صبرين، صبرية. قوم خسران أربوي. اسم بحرف الواو. منتفك إذا ما عرفتها. إنسان ولا بطة إنسان. ولا؟ إنسان. إنسان. اسم بحرف الواو. 1 2 3 4 5 6 لل10 هي لأنه 2 7 8 9 10. عمك وسيم وليد، واخوك وسيم. وسام، لك حددت له. وسام وليد. لحظة هلا في إذا هذا ما عرف. اسم مرة قديم بالبيئة الشامية بحرف الضاد. الشامي. يلا. حرف الضاد. يلا اسم علم، يعني علم اسم بني آدم. اسم بحرف الثاء. اسم ما؟ ايه. سين. لا الثاء، اسم بحرف الثاء. ثاء. بس بس شوي. 12 شو؟ 3 4 في اسم 5 اسم مضرب. 6 7 8 9 10. ثائر. ثائر. ثائر العليا. حورية. لسه لهلا انتو تعادل. حورية. وقفوا. اسم فاكهة بحرف الكاف يا ابو رعد. صغير دائما لونه احمر. غير الكرز. غير الكرز. صغير هالقد لونه اخضر. طب بدي اعطيكم صغير بكر. بنحط على الجاتو او قطع صغيرة. شيء. ايش الحرف؟ ايه الكاف. كاف. كيوي. ايوه. مشان ما تبين على المشاهدين انك غشاش، دير وجهك واسمع بدانك مشان يحسوك فزت. خسران، اذا خسر بيفوز، ها اذا ربح. اسم فاكهة بحرف النون. نص جبسة. 1 2 مسلسل اخراج سليم صبري. 3 4 بطولة فراس ابراهيم، تذكرته؟ 5 6 7 8 9. عجزت؟ نارنج. نارنج بين الليمون والجريفون والبرتقال. شو نارنج؟ مسلسل. قلت له اسم مسلسل؟ بقول لك اسم بنت بحرف الصاد. جلس مشان تعلى شوي. يلا. صباح. والله عليك، برافو. حدا غششك؟ لا. إذا أنت خسرت خلاص راحت عليك. اسم بنت بحرف، إذا قلت له سين سهل كثير عليه، على اسم أخته. اسم بنت بحرف التاء. بنت؟ ايه. تالا. برافو. اسم شاب بحرف، اسم بحرف الحاء، يلا على السريع. 1، شو مين؟ حمادة. لا قول قول مين؟ حمادة. صح، بتصير فيها حمادة، حمادة هلال. اسم بحرف الجيم. جلال. برافو، ما بيخسروا. اسم فاكهة بحرف ال ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال. اسم فاكهة بحرف الدال على السريع. اسم فاكهة بحرف الدال على السريع. دراء. اسم فاكهة بحرف الذال. زال؟ ايه الذ. زي. في؟ في. في؟ يلا قول بسرعة. عرنوس الذرة. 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 عرنوس الذرة الأصفر. اسمها ذرة. يلا ليه يخسروا؟ قليلة يعني قليلة. أعطينا شيء أكل. أكل طيب. أو اسم. أكلة عمكم وسيم بيموت فيها بدون هذا. يلا حرف الميم. ملوخية. برافو، فاز أبو رعد. لا حرف الميم. فاز أبو رعد. ايش صحيح؟ ايه صحيح. أكلة ثانية، أكلة ثانية إذا ما وجدت الملوخية بيعشقها عمو وسيم بحرف أرمان. مظبوط، بس ما هي. حفظها. هي حرف اللام لبنية. استاذ حسام الحلبي انه هدول الاكلتين بحبهم كثير واشتهيته مرة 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 يطبخون. كملوا. اكلة انتم بتجيبوا لي اياها كثير بس بصحن يعني ما بتكتروا. بحرف الياء. صحن ما بتكتروا. مظبوط. ليش ضربني؟ مظبوط، هي من الفرحة. وسام وجاد قربوا لهون، عود هون وسام، عود هنيك جاد. هلا انت بيصير لانه طولوا ما عم بيفوزوا، انت بيصير تساعد لابو رعد وانت بتصير تساعد ابو الورد. الفترة 10 ثواني. قرب شوي. اسم جماد بحرف اللام. انت هن هن. لمبة. برافو. اسم جماد بحرف الباء غير البراد اللي قلناه ما بصير. اسم جماد بحرف ايه. اسم جماد بحرف التاء. جماد. جماد بحرف التاء. تاء. تلفزيون. طاولة. تليفون. طاولة. ترموس. اسم جماد ما بصير تقول اللي قلتوه بحرف الباء وموجود بالغرفة، معكم 10 ثواني. واحد، شو؟ مو وردية. قلتوها، قلتوا البراد والبرداية قلتوها. واحد. شو؟ بلاط. برافو عليك، أنا قصدي على البريز. برافو. يلا. شو بريز؟ اسم مخرج مشهور عالمي بحرف الواو. هاي بدكم 100 ضربة هاي عليها، هاي 100 ضربة بدكم عليها. وسيم جانم. عم لكم عالمي عالمي عالمي. ما فكروا يقولوا اسمي ولا فكروا تفكير. طيب انت قلت لنا عالمي، مشان نعمل جو. انت محلي. عربي على القليلة، بيعرفوني شوي من الصومال. اسم طفل رضيع حصرا، اسم طفل رضيع بحرف الهاء. شو؟ لا ما نحن الاثنين بحرف الهاء. على السريع. صح؟ هاني هاني. طفل رضيع حصرا. اسم طفل رضيع. رضيع لما بكبر تغير. اسم طفل رضيع هلا ولدان بحرف الياء على السريع. يامن يامن. انا عملت اسم يزن مقلب خلاص. قوم يزن اسمك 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 يزن انت. وقف يزن. اي والله اسمي. وقف جنبي. وقف يا جاد، ما شاء الله اطول مني، وقف. فاز يزن وفاز مساعده. لك 90 ليرة من عمو حسام ولك 10 ليرات من عمو حسام. الف مبروك. يلا. والله اللي بيدفع لك مسابقة.